هو ليكزارسيس الاول. فقالك سوا لو سي بي سي دين سوسيتي ان 31 ان وهذا عندنا. فالسي بي سي كيكون عمودي، فانا حاولت نديرو لكم على هذا الشكل باش نحاولوا نربحوا شويه لاسباس. فهنا عاش كيعطيونا دي زوتر غونسينيومون باش نخدموا هاد السي بي سي. فالاول غونسينيومون عطاونا فقالك في هاد الريبريز ديكسبلوطاسيون اللي عندنا هنا فيها السلاف غولاتيف aux éléments circulants. دوزيام رونسينيومون فقالك هاد الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون اللي عندنا هنا فيها 3500 غولاتيف aux éléments circulants، يعني فيها éléments circulants 3500. Troisième renseignement فقالك هاد الريبريز فينانسيي concerne les TVP، هاد الريبريز فينانسيي ديال les TVP. رابع renseignement عطاونا هنا فقالك هاد لي دوطاسيون فينانسيي عندنا هنا concerne les TP، يعني لي تيتر دو بارتيسيباسيون. هاد الدوطاسيون فينانسيي اللي عندنا هنا كتخص les TP لي تيتر دو بارتيسيباسيون. cinquième renseignement فعطاونا قالك هاد لي ريبريز نون كورون relatif aux provisions pour risques et charges. sixième renseignement قالك dotation non courante relatif aux provisions durables pour risques et charges. آخر renseignement فقالك المونطون ديال لي ديفيدوند لي ديستريبيو في هذاك ليكزارسيس هما 86,000، يعني لي ديفيدوند اللي غادي نخرجوا في هذاك ليكزارسيس ان هما 86,000. فهذا هو السي بي سي عندنا. هادو هما لي غونسينيومون اللي غادي نخدموا بهم. فهنا باش تستثمروا مزيان هاد الكور فكنصحكم انكم ديروا بوز كيف العاده في كاع لي زيكزارسيس اللي خدام من قبل. ديروا بوز خدموا ليكزارسيس بوحدكم، ومن بعد غادي نشوفوا الكوريجي جميع وقارنوا مع الكوريجي اللي غادي نخدموه هنا باش تستافدوا اكثر من الكور. الكوريجي ديالنا غادي يكون على هذا الشكل هذا. فاول حاجه كنبداو بها هي طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا كيف ما قلت لكم في البارتي تيوريك. طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا اول حاجه كنبداو بها هي الفونت دو مارشانديز. كنديرو الفونت دو مارشانديز كنقسمو منو اشار فوندي دو مارشانديز باش يخرج لنا المارج بروت سور فونت اون ليطا. فهنا غادي تلاحظوا واحد شويه ديال الاختلاف ما بين هاد الطابل دو فورماسيون دو ريزولطا وما بين اللي عندكم نتوما في البلان كونطابل. فماشي مشكل، راه غير اختزلنا شويه بعض لي ريبريك باش نربحوا لاسباس. هنا عندنا في الفونت دو مارشانديز 280,000، نقصنا منها اشار فوندي دو مارشانديز 215,000 باش تعطينا المارج بريت سير فونت اون ليطا 65,000. فاش كيخرجنا المارج بروت فكنزيدو عليه البرودكسيون د ليكزارسيس وكنقصو من الكونسوماسيون باش يعطينا الفالور اجوتي. فهنا في البرودكسيون فجمعنا الفونت دو بيان اي سيرفيس اللي عندنا 640,000، زدنا عليه الفارياسيون ستوك دو برودوي فينين اللي عندنا هي 35,000، وزدنا عليه لي موبيليزاسيون برودويت بار لونتربريز بوغ ال ميم اللي عندنا هي 60,000. فعطانا المجموع ديال البرودكسيون د ليكزارسيس هو 735,000. كنقصو من الكونسوماسيون د ليكزارسيس اللي عندنا لاشا كونسومي دو ماتيري فورنيتور هي 245,000، زدنا عليه اوتر شارج اكسترن اللي هي 72,000 عطاتنا 317,000. فهنا فاش كناخذوا المارج بروت وكنزيدوا عليه 735,000 وكنقصوا منه 317,000 عطانا الفالور اجوتي 483,000. كناخذوا هاد الفالور اجوتي وكنزيدوا عليها السيبفونسيون ديكسبلوطاسيون اللي عندنا في الطابلو ديال السي بي سي اللي هي 40,000، كنقصوا منه لامبو تاكس 67,000، كنقصوا منه شارج دو بيرسونيل 198,000 غادي يعطينا لو بي 258,000. هنا عندنا اكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون فاش كيخرج لنا بوزيتيف كيكون اكسيدون، فاش كيخرج نيجاتيف فكنسموه اي بي او يعني انسيفيزونس بروت ديكسبلوطاسيون. هاد لو بي او كنزيدو عليه اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون اللي عندنا 34,000، كنزيدو عليه الريبريز ديكسبلوطاسيون اللي عندنا 32,000، كنقصوا منه اوتر شارج ديكسبلوطاسيون اللي عندنا 39,000، كنقصوا منه دوطاسيون ديكسبلوطاسيون كيعطينا 118,000. فاش كناخذوا هاد لو بي او عندنا 258,000 وكنزيدوا عليه اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون وكنزيدوا عليه الريبريز وكنقصوا لوتر شارج وكنقصوا الدوطاسيون فكيعطينا الريزولطا ديكسبلوطاسيون. في هاد الحاله عندنا الريزولطا ديكسبلوطاسيون خرجت لنا 167,000. فغادي نشوفوا واش بحالها بحال الريزولطا ديكسبلوطاسيون اللي عندنا في الطابلو، فخرجوا لينا بحال هذه هي الريزولطا ديكسبلوطاسيون اللي خرجنا في الطابلو. فهذا هو اول انديس اللي نقدر نتاكدوا به واش الاكزرسيس ديالنا غادي صحيح ولا لا. يعني فاش كنكونوا خدامين فاش كنوصلوا للريزولطا ديكسبلوطاسيون فنقارنوها مع الريزولطا ديكسبلوطاسيون اللي عندنا في الطابلو ديال السي بي سي، الا خرجوا بحال راه حنا غاديين مزيان. المهم عندنا الريزولطا ديكسبلوطاسيون خرجت لنا 167,000، غادي نزيدوا عليها الريزولطا فينانسيي اللي عندنا في الطابلو 15,000 وغادي يعطينا الريزولطا كورون اللي هي 182,000.
هاد الريزولتا كورون كنزيدو عليه الريزولتا نون كورون اللي عندنا هي 42000 وكيعطينا الريزولتا افون امبو هي 224000. هاد الريزولتا افون امبو كنقصو منها لامبو سيغ لو ريزولتا اللي عندنا هو 74000 وكيعطينا الريزولتا نيت اللي كتخرج لنا هي 150000. فهنا الريزولتا نيت عندنا بحال اللي خرجنا لنا طابلو دو فورماسيون دو ريزولتا بحال اللي عندنا الطابلو ديال سي بي سي، يعني ليكزارسيس عندنا صحيح لحد الان رحنا غاديين مزيان، يعني طابلو دو فورماسيون غادي مزيان. غادي ندوزو دابا نحسبو الكاف او لوطو فينانسمون باغ لي دو ميثود الاديتيف و السوستراكتيف. اول حاجه كنبداو بها هي الميثود اديتيف، فخرجت لنا في الريزولطانات 150 كنحطوها هنا هي الاولى. كنزيدو عليه لي دوطاسيون، يعني لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون فينانسيو نون كورون، فكنبداو بالدوطاسيون ديكسبلوطاسيون. فعندنا في لي زيليمون سيركيلون 3500، فكانت عندنا في الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون المجموع هو 118000، حيدنا منه 3500 اللي هي سيركيلون، بقات عندنا في الديغابل 114500. حقاش هاد الميثود اديتيف كنخدمو غير بلي زيليمون دوغابل، لي زيليمون لي سيركيلون كنخدمو بهم في الميثود سوستراكتيف. من بعد الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون غادي ندوزو للدوطاسيون فينانسيي. فهنا في الدوطاسيون فينانسيي عندنا في لي زيليمون سيركيلون صفر، يعني غادي نخدمو كلشي اللي عندنا هو اليمون دوغابل، يعني 7000 ما نحيدو منها والو غتبقى لنا 7000. غندوزو دابا للدوطاسيون نون كورونت. الدوطاسيون نون كورونت كذلك في لي زيليمون سيركيلون عندنا صفر، يعني عندنا في لي زيليمون دوغابل 4000 غنخدمو بها كامله. من بعد الدوطاسيون كنزيدو الفي ان ا دي زيموبيليزاسيون سي دي اللي عندنا في هاد الحاله هي 47000. من بعد ما زدنا الفي ان ا دي زيموبيليزاسيون سي دي فكنقصو الريبريز سور امورتيسمون اي بروفيزيون ديكسبلوطاسيون فينانسيو نون كورون. فغادي نشوفو الريبريز ديكسبلوطاسيون. فعندنا في لي زيليمون سيركيلون 6000، هو كان عندنا في الاول 32000، يعني 32 كنحيدو منها 6000 فكيعطينا الريبريز ديكسبلوطاسيون دي زيليمون دوغابل 26000. وغادي ندوزو للريبريز فينانسيي. فعندنا في لي زيليمون سيركيلون كاينه 6000 وفي لي زيليمون دوغابل ما كاين والو، فكنديرو تيغي ما كنخدموش به. فعندنا الريبريز نون كورون. فعندنا في لي زيليمون سيركيلون عندنا 3000، لي زيليمون دوغابل ما عندنا والو فما كنديرو والو. دابا سالينا الريبريز، فاشنو كنعاود نقصو عاوتاني كنزيدو نقصو الريبريز سور سيفونسيون دانفستيسمون، فكتكون عندنا في الطابلو ديال سي بي سي اللي عندنا هنا هي 9000. من بعد كنزيدو نقصو البرودوي سيسيون دي زيموبيليزاسيون. فاش كنقصو هاد البرودوي سيسيون كيخرج لنا الكاف، يعني كناخدو الريزولطا نيت كنزيدو الدوطاسيون كنزيدو الفي ان ا كنقصو الريبريز وكنقصو البرودوي سيسيون كيخرج لنا الكاف اللي عندنا في هاد الحاله هو 218500. هاد 218000 كنحيدو منها لي ديفيدوند ديستريبيي في هذاك ليكزارسيس اللي هما 86000، غادي يعطينا لوطو فينانسمون عندنا في هاد الحاله هو 38500. هذه هي لوطو فينانسمون عندنا باغ ميثود اديتيف. غادي نعاود كيفاش تخدمنا هاد ليكزارسيس. فهنا خدينا الريزولطا نيت زدنا عليها لي دوطاسيون او زامورتيسمون اي بروفيزيون دي زيليمون دوغابل. فاش كنعرفوا لي دوغابل باش كنعرفوا لي سيركيلون فبلي رونسينيومون اللي تعطاونا من قبل مع السي بي سي. ففي لي رونسينيومون كيقولوا لنا هذه راها معاها لي دوغابل وهذه معاها لي سيركيلون، فيها الدوغابل فيها السيركيلون. فكيف ما خدمنا هنا في الجنب فخدينا الريبريز ديكسبلوطاسيون حددنا فيه لي زيليمون سيركيلون ما غنخدموش بهم في لاديتيف، كنخدموا بلي زيليمون دوغابل حطيناهم هنا. كذلك بالنسبه للدوطاسيون ديكسبلوطاسيون الدوطاسيون فينانسيي والدوطاسيون نون كورونت لي ريبريز حتى هما كنفرقوا ما بين لي زيليمون دوغابل ولي زيليمون سيركيلون وكنعمروا بهم الطابلو. فهنا خدمنا بالريزولطا نيت، زدنا عليها لي دوطاسيون، زدنا عليها الفي ان ا، نقصنا لي ريبريز ونقصنا الريبريز سور سيفونسيون دانفستيسمون، نقصنا البرودوي دو سيسيون دي زيموبيلاسيون عطانا الكاف حيدنا منه لي ديفيدوند وعطانا لوطو فينانسمون. دابا غادي ندوزو نخدمو بالميثود سوستراكتيف اللي غادي تعطينا على هذا الشكل هذا. الميثود سوستراكتيف اول حاجه كنبداو بها كيف ما قلت لكم في البارتي تيوريك هي لو بي. فما كنبداوش بالريزولطا نيت بحال الميثود اديتيف، كنبداو بلو بي. كنزيدو عليها الريزولطا ديكسبلوطاسيون لي او زيليمون سيركيلون. فهاد الميثود سوستراكتيف كنخدمو بلي زيليمون سيركيلون. فهنا عندنا في الدوغال 26000، عندنا في السيركيلون 6000 هي اللي كنخدمو بها. غادي ندوزو للدوطاسيون ديكسبلوطاسيون. عندنا في لي زيليمون دوغابل 114000 وعندنا في لي زيليمون سيركيلون 3500 هي اللي كنخدمو بها. لوطخ برودوي ديكسبلوطاسيون عندنا في الطاولة ديال سي بي سي هي 34000 كنزيدوها وكنقصو اوتر شارج ديكسبلوطاسيون اللي عندنا حتى هي في الطابلو 39000. من بعد عندنا البرودوي
فينونسي اللي هو 88,000، فما عندناش لي زيليمون ديوغابل، يعني ما كنقصو والو، غنحطو كامل هو 88,000. غادي ندوزو دابا لي شارج فينونسيي، فعندنا المجموع هو 73,000، غادي نقصو منه 7,000 ديال الدوطاسيون فينونسيي يعني زيليمون ديوغابل، غادي تعطينا هي 66,000. غادي ندوزو للبرودوي نون كورون، فالبرودوي نون كورون عندنا في التوتال هو 101,000، غادي نقصو منه 9,000 ديال الريبريز سور سيفونسيون دانفستيسمون، وغادي نقصو منه 69 ديال برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون، غادي يعطينا المجموع ديال لي زيليمون سيركولون هو 23,000 اللي غادي نخدمو بها في الطابلو. غادي ندوزو دابا نخدمو لي شارج نون كورون، فلي شارج نون كورون عندنا 59,000 في المجموع، غادي نقصو منه 4,000 ديال الدوطاسيون نون كورون، وغادي نقصو منه 47,000 ديال الفي ان ا دي زيموبيليزاسيون سي دي، غادي يعطينا 8,000. هذه هي اللي سيركولون في لي شارج نون كورون، هي اللي غادي نخدمو بها. من بعد كنقصو لامبو سور لي ريزولطا اللي معطيانا حتى هي في الطابلو اللي هي 74,000، كيخرج لنا الكاف. كيفاش كيخرج لنا هاد الكاف؟ فكناخدو لو بي او، كنزيدو لي زيليمون اللي كيتزادو، كنقصو لي زيليمون اللي كيتنقصو، كنعاودو نقصو لامبو سور لي ريزولطا وكيعطينا الكاف اللي في هاد الحاله هو 218,500. كنعاودو نقصو لي ديفيدوند عندنا هنا هما 86,000، كيعطينا لوطو فينونسمون اللي هو 38,500. فكيف ما كتلاحظوا هنا عطانا نفس الريزولطا بحال الميثود سوستراكتيف بحال الميثود اديتيف، يعني ليكزارسيس عندنا صحيح. فاش كيخرجوا لنا لي دو ميثود كيخرجوا لنا نفس النتيجه، فليكزارسيس صحيح. فنعاود نريكابيتولي، ففي الاول خدمنا طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا وخدمنا الكاف ولوطو فينونسمون بار لي دو ميثود اديتيف والسوستراكتيف، وخرجوا لنا نفس الريزولطا، يعني ليكزارسيس عندنا صحيح. فدابا غادي ندوزو ليكزارسيس الثاني. دوزيام اكزرسيس عندنا على هذا الشكل هذا، فهذا هو السي بي سي اللي عطاونا، فغادي يعطونا معاه لي زوطخ رونسينيومون اللي غادي يعاونونا باش نخرجوا الطابلو دو فورماسيون دو ريزولطا والكاف ولوطو فينونسمون بلي دو ميثود. فاول انسينيومون عاطينا لنا هنايا، فقالك هاد لي ريبريز ديكسبلواتاسيون ففيهم 17,000 ريلاتيف او زيليمون سيركولون، يعني هاد الريبريز ديكسبلواتاسيون فيها 17,000 ديال لي زيليمون سيركولون. دوزيام رونسينيومون فقالك هاد الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون اللي عندنا هنايا الثانيه، فقالك فيها 8,000 ريلاتيف او زيليمون سيركولون، يعني حتى هي الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون فيها 8,000 ديال لي زيليمون سيركولون. تروازيام رونسينيومون فقالك هاد لي ريبريز فينونسيي فيها 2,000 ريلاتيف او تي في بي، فما تبقى هو ريلاتيف ديال التي بي، يعني هاد لي ريبريز فينونسيي فيها 2,000 ديال لي تي في بي والشي الاخر اللي بقى ديال التي بي. كاتريام رونسينيومون فقالك هنا عندنا في الدوطاسيون فينونسيير 5,000 ريلاتيف او تي بي، لو ريست ريلاتيف او تي في بي، يعني هاد لي دوطاسيون فينونسيير 5,000 منهم ديال لي تي بي، ما تبقى ديال لي تي في بي. عندنا في سانكيام رونسينيومون فقالك في هاد لي ريبريز نون كورون فيهم 2,400 ريلاتيف او زيليمون سيركولون، يعني هاد لي ريبريز نون كورون فيهم 2,400 ديال لي زيليمون سيركولون، ما تبقى فهما لي زيليمون دورابل. سانكيام رونسينيومون فعندنا قالك في هاد لي دوطاسيون نون كورون عندنا 12,000 ريلاتيف او زيليمون دورابل، 12,000 ريلاتيف او زيليمون دورابل، ما تبقى غادي يكون ديال لي زيليمون سيركولون. اخر رونسينيومون عطاونا هنا فقالك لي ديفيدوند ديستريبيي او كور دو سيت اكزرسيس عندنا 39,700، ليفيكتيف دي بيرسونيل هو 35 بيرسون. هنا هادو هما لي رونسينيومون اللي عطاونا، هذا هو السي بي سي ديالنا. فهنا نديرو بوز خدموه بنفس الطريقه باش خدمنا ليكزرسيس الاول، تمرنوا عليه مزيان باش تستثمروا الكور مزيان، عاد من بعد غادي نشوفوا الكوريجي جميع. الكوريجي ديال ليكزرسيس الثاني عندنا على هذا الشكل، فهذا هو طابل دو فورماسيون دو ريزولطا عندنا. كيف ما تعودنا كنبداو بالفون دو مارشانديز، كنقصوا من لاشا فوندي باش يعطينا المارج بروت سور فونت اون ليطا. فهنا في هذه الحاله عندنا الفون دو مارشانديز 325,000، عندنا لاشا فوندي دو مارشانديز 265,000، فكنديرو 325,000 ناقص 265,000 غادي تعطينا 60,000. كنزيدو عليها البرودكسيون د ليكزارسيس وكنقص الكونسوماسيون باش تعطينا فالور اجوتي. في هذه الحاله عندنا البرودكسيون د ليكزارسيس فيها الفون دو بيان اي سيرفيس عندنا هي 580,000، الفارياسيون د ستوك برودوي فيني عندنا نيجاتيف يعني غادي نقصوها هي 50,000. لي موبيليزاسيون برودويت بار لونتربريز المام عندنا هي 80,000. في هذه الحاله البرودكسيون د ليكزارسيس عندنا المجموع هو 610,000. كنقصو الكونسوماسيون دو ليكزارسيس اللي عندنا هي لاشا كونسومي د ماتيير اي فورنيتور و لي زوطخ شارج. في لاشا كونسومي د ماتيير اي فورنيتور عندنا هي 216,000،
كنزيدو عليها 80,000 ديال لوطخ شارج اكسترن. في هاد الحاله عطاتنا هي 302,000، فكناخدو المارج بروت كنزيدو عليه 610,000 وكنقصو منه 302,000 كيعطينا الفالور اجوتي اللي عطاتنا في هاد الحاله 368,000. كنزيدو على سيفونسيون ديكسبلوطاسيون 60,000 كنقصو منها لامبو اي تاكس 79,000 كنقصو منها شارج دو بيرسونيل 215,000 كيعطينا لو بي او اللي في هاد الحاله عطانا بوزيتيف يعني او بي او 134,000. كنزيدو عليه اوتر برودوي ديكسبلوطاسيون 30,000 كنزيدو عليه الريبريز ديكسبلوطاسيون 75,000 كنقصو اوتر شارج ديكسبلوطاسيون 25,000 وكنقصو دوطاسيون ديكسبلوطاسيون 98,000. ففي هاد الحاله غادي يخرج لنا الريزولطا ديكسبلوطاسيون 116,000. فكنقارنوها مع الريزولطا اللي عندنا في الطابلو ديال السي بي سي فعندنا بحال بحال، يعني لحد الان حنا غاديين مزيان في الطابلو دو فورماسيون دو ريزولطا. فاش كناخذوا هاد الريزولطا ديكسبلوطاسيون كنزيدوا عليها الريزولطا فينانسيي اللي عندنا في السي بي سي هي ناقص 15,000 فغادي تعطينا الريزولطا كورونت. الريزولطا كورونت عندنا في الطابلو دي سي بي سي 101,000 بحال اللي عطانا طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا. كنعاود نزيدو عليها الريزولطا نون كورونت. الريزولطا نون كورونت عندنا هي ناقص 3000 كنقصوها من الريزولطا كورونت باش تعطينا الريزولطا افون امبو اللي في هاد الحاله عندنا هي 98,000. فاش كتخرج لنا الريزولطا افون امبو فكنحيدو منها لامبو سور لو ريزولطا اللي عندنا هو 30,500 فغادي يعطينا الريزولطا نيت هي 67,500. فالريزولطا نيت اللي خرجت لنا في طابل دو فورماسيون دو ريزولطا بحالها بحال اللي عندنا في الطابلو ديال السي بي سي، يعني طابل دو فورماسيون دو ريزولطا عندنا صحيح وغاديين مزيان لحد الان. دابا غادي ندوزو نحدو الكاف ولوطو فينونسمون باغ لي دو ميثود لاديتيف و سوستراكتيف. الكاف ولوطو فينونسمون باغ ميثود اديتيف فكيف ما تعودنا في ليكزارسيس الاول كنبداو بالريزولطا نيت كنحطوها هي الاولى كنزيدو لي دوطاسيون. اول حاجه عندنا هي الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون ففي المجموع كانت عندنا 98,000 حيدنا منها 8,000 ديال لي زيليمون سيركولون فعطانا في لي زيليمون دورابل 90,000 هي اللي غادي نحطوها هنا في الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون. غادي ندوزو دابا للدوطاسيون فينانسيير فكان عندنا في الدوطاسيون فينانسيير مجموع 14,000 عندنا في لي زيليمون سيركولون 9,000 فغادي تبقى عندنا 5,000 هي اللي غادي نحطوها هنا. عاوتاني غادي ندوزو للدوطاسيون نون كورونت عندنا في المجموع 15,000 ونحيدو منها 3,000 ديال لي زيليمون سيركولون غادي تبقى عندنا 12,000 ديال لي زيليمون دورابل. فهنا هاد لي دوطاسيون كيفاش كنخرجوهم نعاود نشرحهم لكم عاوتاني. فهما اللي كيكونوا عندنا في لي زوطخ رونسينيومون اللي كيكونوا مع السي بي سي. فاش كيكونوا مع هادوك لي رونسينيومون مع السي بي سي كيقولوا لنا في الريبريز اولا في الدوطاسيون راه فيها واحد البورسونتاج اولا واحد القدر ديال واحد المونطون اللي كيكون ريلاتيف او زيليمون سيركولون اولا او زيليمون دورابل. من هنا كنعرفوا واش اليمون دورابل واش اليمون سيركولون. في الميثود اديتيف كنخدموا بلي زيليمون دورابل، في الميثود سوستراكتيف كنخدموا بلي زيليمون سيركولون. هنا وقفنا في الدوطاسيون نون كورونت فغادي نزيدو عليها الفي ان ا دي زيموبيليزاسيون سي دي اللي عندنا هنايا 42,000 وغادي نقصوا الريبريز ديكسبلوطاسيون في المجموع عندنا هو 75,000 فيه 17,000 دي زيليمون سيركولون يعني هذه كانوا عاطينها لنا في لي زوطخ رونسينيومون. فكيبقى عندنا في لي زيليمون دورابل 58,000. فعندنا في الريبريز فينانسيي المجموع هو 8,000 حيدنا منه 2000 ديال لي زيليمون سيركولون فبقى لنا 6,000 ديال لي زيليمون دورابل. ريبريز نون كورون عندنا في المجموع 8,000 حيدنا منه 2400 ديال لي زيليمون سيركولون فغادي تبقى لنا 5,600 ديال لي زيليمون دورابل. غادي نزيدو عاوتاني نقصو الريبريز سور سيفونسيون دانفستيسمون اللي عندنا في الطابلو ديال السي بي سي. فاش نقصنا الريبريز سور سيفونسيون دانفستيسمون فكنقصو البرودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون اللي في هاد الحاله عندنا 38,000. فمن بعد كيخرج لنا الكاف في هاد الحاله عندنا هو 103,900. كيفاش خرجنا هاد الكاف فكناخذوا الريزولطا نيت كنزيدوا على لي دوطاسيون هما لي في ان ا دي زيموبيليزاسيون سي دي وكنقصوا الريبريز هو البرودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون كيعطينا الكاف. فخدينا الريزولطا نيت 67,500 زدنا عليها لي دوطاسيون اللي عندنا في هاد الحاله هما 90,000 و5,000 و12,000 زدنا عليها الفي ان ا دي زيموبيليزاسيون سي دي 42,000 نقصنا منها لي ريبريز اللي هما 58,000 و6,000 و5,000 و600 و5,000 وزدنا نقصنا منها البرودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون اللي هو 38,000 عطاتنا 103,900.
كنزيدو نحيدو منها لي ديفيدوند اللي هادو معطينا في لي دوني، يعني في الطابلو ديال سي بي سي اللي هما 39700، وغادي يعطينا لوطو فينونسمون 64200. غادي ندوزو نحسبو الكاف ولوطو فينونسمون بالميثود سوستراكتيف، غنشوفو واش غادي يعطينا لي ميم مونطون، يعني ميم ريزولطا. الا خرجوا لنا بحال بحال فراه ليكزارسيس عندنا صحيح. الميثود سوستراكتيف عندنا على هذا الشكل. فكيف ما قلنا في التيوري فكنبداو بلو بي او، كنزيدو عليه الريبريز ديكسبلواتاسيون، فهو هذا الريبريز ديكسبلواتاسيون. فكان عندنا في المجموع 75000، في لي زيليمون ديورابل عندنا 58000، فبقى لنا في لي زيليمون سيركيلون 17000 هي اللي كنخدمو بها هنا. كنزيدو نقصو لي دوطاسيون ديكسبلواتاسيون. في الدوطاسيون ديكسبلواتاسيون عندنا 90000 لي زيليمون ديورابل، وعندنا 8000 في لي زيليمون سيركيلون. فهاد 8000 هي اللي غادي نخدمو بها هنا، يعني هنا في الميثود سوستراكتيف كنخدمو بلي زيليمون سيركيلون. كنزيدو لي زوطخ برودوي ديكسبلوطاسيون اللي عندنا في الطابلو دو ستيل ديال سي بي سي اللي عندنا هي 30000. كنقصو لي شارج ديكسبلوطاسيون اللي عندنا في الطابلو سي بي سي هي 25000. كنزيدو البرودوي فينانسيي اللي عندنا 50000 في المجموع، كنقصو منها 6000 ديال لي ريبريز فينانسيي سور إليمون دورابل. كندوزو عاوتاني كنقصو لي شارج فينانسيي، عندنا المجموع هو 65000، كنقصو منه 5000 غولاتيف او دوطاسيون فينانسيي يعني زيليمون دورابل. كنزيدو لي برودوي نون كورون، فعندنا في المجموع ديال لي برودوي نون كورون 61000، كنقصو منه 5600 ديال ريبريز نون كورون سور إليمون دورابل. كنزيدو نقصو 5000 ديال ريبريز سور سيفونسيون دانفستيسمون، كنقصو 38000 ديال برودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون. فغادي يبقى لينا 12400 ديال لي برودوي نون كورونت، هذه هي لي سيركيلون في لي برودوي نون كورونت. كنعاودو نقصو عاوتاني لي شارج نون كورون، يعني عندنا في المجموع ديال لي شارج نون كورون 64000، كنقصو منه 12000 ديال الدوطاسيون نون كورون، وكنقصو منه 42000 ديال في ان ا دي زيموبيليزاسيون سي دي. كنعاودو نقصو عاوتاني لي زامبور سور لو ريزولطا اللي معطينا في طابلو ديال سي بي سي هي 30500، فكيخرج لنا الكاف هو 103900. فهنا الكاف خرجنا بحالو بحال الطابلو اللي قبل، يعني بحالو بحال الميثود اديتيف، فعندنا صحيح. كنقصو منه لي ديفيدوند اللي كيكونوا دوني حتى هما 39700، كيعطينا لوطو فينونسمون اللي هو 64200. فهنا الكاف ولوطو فينونسمون خرجوا لنا بحال الميثود اديتيف بحال الميثود سوستراكتيف، فهذاك يعني ان ليكزارسيس ديالنا صحيح. خرجنا الطابلو دو فورماسيون دو ريزولطا صحيح، خرجنا الكاف ولوطو فينونسمون بلي دو ميثود اديتيف و سوستراكتيف، خرجنا الميم ريزولطا، يعني عند ليكزارسيس كامل عندنا صحيح. فبهذه الطريقه كيتخدموا لي كونترول او لي زو اف ام او لي كونكور بحال هكا كيتخدموا الطابلو دو فورماسيون دو ريزولطا و سوستراكتيف و لاديتيف، يعني الكاف ولوطو فينونسمون بلي دو ميثود. دابا غادي ندوزو ليكزارسيس الثالث ان شاء الله واللي هو الاخر، باش نزيدو نفهمو اكثر كيفاش نخدمو لو اس جي ليطا دو سول جيستيون. troisième exercice عندنا واخر exercice هو هذا هو السي بي سي ديالنا. هنا في لي زوطخ رونسينيومون عطاونا قالك لي دوطاسيون اي ريبريز كونسيرنون لاكتيف ايموبيليزي اي لي بروفيزيون ديورابل بور ريسك اي شارج، يعني لي دوطاسيون و لي ريبريز غير ديال لاكتيف ايموبيليزي و ديال لي بروفيزيون ديورابل، يعني غير ديال لي زيليمون ديورابل، ما كاينينش لي زيليمون سيركيلون. فهنا كيف العاده يمكن لكم دابا ديروا بوز خدموا ليكزارسيس بوحدكم عاد باش من بعد تشوفوا الكوريجي اللي غادي نخدموه جميع. طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا ديالنا هو هذا. فاول حاجه غادي تلاحظوها ان ما كاينش الفونت دو مارشانديز ولا لاشا غوفوندي دو مارشانديز، يعني هاد لونتربريز هادي فهي اندستريال بيغمون اندستريال، يعني ما كديرش شي اكتيفيتي كوميرسيال ديريكتومون عندها البرودكسيون دو ليكزارسيس و كونسوماسيون. يعني عندنا هنا في البرودكسيون دو ليكزارسيس كاين فونت دو بيان اي سيرفيس، كاين فارياسيون ستوك، كاين موبيليزاسيون برودوي بار لونتربريز ال ميم. في المجموع عطاونا 470000. غنحيدو منه الكونسوماسيون ديال هاد ليكزارسيس اللي عندنا هي الاشا كونسومي دو ماتيير فورنيتور و لوطخ شارج اكسترن، في المجموع عندنا 190000. فهنا الفالور اجوتي عندنا 280000، يعني 470 ناقص 190000 عطاتنا 280000. من بعد الفالور اجوتي فكندوزو للسيفونسيون ديكسبلوطاسيون، فكنزيدو السيفونسيون ديكسبلوطاسيون في هاد الحاله ما عندناش. كنقصو لامبو اي تاكس في هاد الحاله عندنا هو 73000 جبناه من الطابلو ديال سي بي سي. كنقصو لي شارج دو بيرسونيل اللي عندنا 136000، كيعطيونا لو بي او. فكيف ما قلنا فاش كيخرج لنا بوزيتيف كيكون لو بي او، فاش كيخرج نيجاتيف كيكون اي بي او. في هاد الحاله عندنا هو ليكسيدون بروت ديكسبلوطاسيون 71
1000. من بعد لو بيو كنزيدو عليه لي زوطخ برودوي ديكسبلوطاسيون 60000. كنزيدو الغوبريز ديكسبلوطاسيون ما عندناش يعني زيرو. كنقصو لوطخ شارج ديكسبلوطاسيون 25000 وكنقصو الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون اللي عندنا في هاد الحاله 95000. فغادي يعطينا الريزولطا ديكسبلوطاسيون 11000. فباش نشوفوا هذا هو اول انديس باش نتاكدوا باش نشوفوا واش صحيح، فكنقارنوه بالريزولطا ديكسبلوطاسيون اللي عطانا طابلو ديال سي بي سي اللي عندنا هي 11000. عندنا بحال بحال يعني جيسكيسي راحنا غاديين خدامين مزيان في طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا. من بعد الريزولطا ديكسبلوطاسيون فكنزيدو الريزولطا فينونسيي اللي عندنا في الحاله هي 48000. كنحطوها هنا كتعطينا الريزولطا كورونت اللي هي 59000. كنزيدو الريزولطا نون كورونت 34000 كيعطينا الريزولطا افون امبو 93000. الريزولطا افون امبو كنحيدو منها لي زامبو باش تعطينا الريزولطا نيت. فلي زامبو عندنا في هاد الحاله هما 28000. الريزولطا نيت عندنا هي 65000. فعطاتنا الريزولطا نيت اللي خرجت لنا في الطابلو دو فورماسيون دو ريزولطا اللي خرجناها بحالها بحال اللي عندنا ديجا في السي بي سي في الطابلو ديال السي بي سي، يعني طابلو دو فورماسيون دو ريزولطا عندنا صحيح. فدابا غادي ندوزو نحسبو الكاف و لوطو فينانسمون باغ لي دو ميثود لاديتيف و سوستراكتيف. الميثود اديتيف عندنا هي هادي. كنبداو بالريزولطا نيت. فعندنا في الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون فعندنا في لي زيليمون سيركيلون ما كاين والو، يعني غادي ناخدوها كامله ديورابل 95000. الدوطاسيون فينونسيير عندنا في لي زيليمون سيركيلون ما عندنا والو، يعني غناخدوها كامله اليمون ديورابل يعني 7000. في الدوطاسيون نون كورونت فما عندنا والو في لي زيليمون سيركيلون وما عندنا والو في لي زيليمون ديورابل يعني عندنا زيرو. غادي نزيدو عليها الفي ان ا دي زيموبيليزاسيون سي دي اللي عندنا في هاد الحاله هي 15000 جبناها من الطابلو ديال سي بي سي. فهنا كناخدو الريزولطا نيت كنزيدو لي دوطاسيون كنزيدو الفي ان ا فكنقصو لي ريبريز. فعندنا الريبريز ديكسبلوطاسيون عندنا في لي زيليمون سيركيلون زيرو في لي زيليمون ديورابل زيرو يعني كنحطو صفر. الريبريز فينونسي عندنا في لي زيليمون سيركيلون صفر عندنا في لي زيليمون ديورابل 42000 فغنحطو 42000. عندنا في الريبريز نون كورون عندنا في لي زيليمون سيركيلون صفر وعندنا في لي زيليمون ديورابل صفر يعني ما غنحطو والو. فهنا فاش كناخدو الريزولطا نيت كنزيدو الدوطاسيون كنزيدو الفي ان ا وكنقصو الريبريز. فكيخصنا نقصو الريبريز سور سيبونسيون دانفستيسمون. فهاد الحاله ما عندناش حتى هو عندنا زيرو. كنقصو عاوتاني البرودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون اللي في هاد الحاله عندنا هو 30000 فكيعطينا الكاف 110000. كنعاود فكناخدو الريزولطا نيت كنزيدو لي دوطاسيون كنزيدو الفي ان ا كنقصو لي ريبريز وكنقصو البرودوي دو سيسيون باش يعطينا الكاف 110000 في هاد الحاله. فهاد الكاف كنقصو منو لي ديفيدوند ديستريبيو في هداك ليكزيرسيس. فهاد الحاله عندنا لي ديفيدوند هما 32400. فلوطو فينانسمون عطاتنا 77600. فالكاف ولوطو فينانسمون خرجناهم باغ ميثود اديتيف. فغادي ندوزو دابا للميثود سوستراكتيف. الميثود سوستراكتيف عندنا هي هادي. فكيف ما قلنا كنبداو بلو بي او يعني بلو بي او بليكسيدون بريد ديكسبلوطاسيون. في هاد الحاله عندنا 71000. فكنديرو الريبريز ديكسبلوطاسيون لي او زيليمون سيركيلون فعندنا في الديورابل صفر وفي لي زيليمون سيركيلون صفر. دوطاسيون ديكسبلوطاسيون كنقصوها يعني غادي نشوفوا لي زيليمون سيركيلون في الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون. فعندنا في لي زيليمون ديورابل كاينه 95000 ما كنخدموش بها. فغنشوفوا لي زيليمون سيركيلون فعندنا صفر يعني ما غنحطوا والو. غندوزو لي زوطخ برودوي ديكسبلوطاسيون. فلي زوطخ برودوي ديكسبلوطاسيون جبناهم من الطابلو عندنا هما 60000. كنقصوا لي زوطخ شارج ديكسبلوطاسيون 25000 حتى هي عندنا في الطابلو ديال سي بي سي. غادي ندوزو للبرودوي ديكسبلوطاسيون. عندنا في المجموع ديال لي برودوي ديكسبلوطاسيون هو 78000. غادي نحيدو منه 42000 ديال الريبريز فينانسيير سور اليمون ديورابل. غادي ندوزو نقصو لي شارج فينانسيي. فعندنا المجموع هو 30000 غنحيدو منه 7000 ديال الدوطاسيون فينانسيير يعني اليمون ديورابل. غادي تبقى لنا 23000 ديال لي زيليمون سيركيلون. غادي نزيدو لي برودوي نون كورون. فالمجموع ديال لي برودوي نون كورون عندنا هو 54000. غادي نقصو منه 30000 ديال لي زيليمون ديورابل اللي هي البرودوي دو سيسيون دي زيموبيليزاسيون. فغادي تبقى لنا البرودوي نون كورون لي زيليمون سيركيلون هي 24000. غادي ندوزو نقصو لي شارج نون كورون. عندنا في المجموع هو 20000 حيدنا منه 15000 ديال لي زيليمون ديورابل عندنا هي الفي ان ا دي زيموبيليزاسيون سي دي. فغادي تبقى لنا غير 5000 اللي هي سيركيلون في لي شارج نون كورون.
كنزيدو نقصو منه لامبور سيغ لو ريزولطا اللي في هاد الحالة عندنا هو 28,000 وغادي يعطينا الكاف. الكاف كيف ما خرجت لنا الميثود اديتيف عندنا 110,000 كنقصو منها لي ديفيدوند 32,400 وكتعطينا لوطو فينونسمون اللي هي 77,600. فهنا الكاف او لوطو فينونسمون بلي دو ميثود اديتيف او سستراكتيف خرجونا في لا ميم ريزولطا، يعني عندنا ليكزارسيس صحيح. فهنا كوم ريزومي خرجنا طابلو دو فورماسيون ريزولطا وخرجنا الكاف او لوطو فينونسمون بلي دو ميثود اديتيف او سستراكتيف خرجوا لنا بجوجهم بلا ميم ريزولطا عندنا صحيح، يعني ليكزارسيس كامل عندنا غادي مزيان. فهنا كيتسالى الدوزيام بارتي ديالنا ديال لو اس جي اللي خدمنا فيها 3 زيكزارسيس كوريجي. فكنتمنى تكونوا استفدتوا منه مزيان. فإلا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع صحابكم باش حتى هما يستافدوا. الا ما فهمتوش شي حاجه كومونطيو باش نعاودوا نشرحوها لكم او ننصحوا لكم الا ما فهمتوش. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الماجي. Also, please don't forget to subscribe for more content from Psych2Go.